ما عنده حاجة. مسكين جاي يشوفني ويعني قال لي ما نركعش، أنا مجاهد ونموت راجل. جابوا العسكر لنا، قال لي أنا راجل ونموت راجل، والعسكر يبكيوا عليا، يحلوا فيا يحلوا فيا، يقولوا لي يا ما تخافيش يا ما هذه، على ما يوريونيش فلقوا له راسه في السبيطار وقالوا له راسي تسمسيل، وانا باش ما نقدرش نروح تسمسيل. كان في القليعه رحت ليه خطره، كان في الحراس رحت ليه زوج خطرات، دينا له الماكلة قال لي اضراب ما ناكلش. قلت له انا كي جبتك ردها ولا كيفاش؟ صدقها وليدي ما شفتوش قبلي والرولي، انا لله وانا اليه راجعون. ما ناش دخلته اليوم عليا اليوم على واحد، كل واحد بالاجل تاعو. غابني الحال ما شفتش وليدي، فلقوه من راسو وخلاوه لي في السبيطار شحال وهو في السبيطار مايو مرمي، وانا خطوة ما خدتش نشوف وليدي، ما عنديش قانون نشوف وليدي، ما عنديش قانون. قصروا له راسو، داروا له خيطوا له راسو، ضربوه للراس، كسروا له كاع راسو ولاو خيطوه. يعني راسو مازال مفتوح حتى كيما داو له قليعه ضربوه، داوه للحراس، الحراس ما ضربوه الحق، داوه في القليعه، داوه للقليعه، ومن بعد القليعه رحنا حوسنا قالوا راهو في تسمسيل. واليوم واش تقولي لهم هادو الحاجة الشيء اللي داروا في وليدك؟ نقول لهم كسروا له كسروا له راسو، ما سامحهمش، والدنيا اخره ما سمحهمش، ومانيش خايفة نموت، الموت وكاع. بصح انا وليدي مات، كان راجل، مات راجل. ونهار اللي جا مع العسكر نتاع كثرة بن عكنون هنا قلت لهم، وهنا قال لهم موت راجل ومات راجل. الله يرحمه. وهذوك العسكر اللي جابوه ما شاء الله، ما نقولش رجال قاعد يحلوا فيا مساكن. انا يا ماذا بيا يشوفوا البطل هذا اللي راهو.